شوفوا العجينة كيف بصراحة لحالها بتحكي. شوفوا الطبقات ما أحلاها، طلعوا مثل الشجرة. مرحبا، تعالوا نعمل مع بعض اليوم أطيب فطيرة بالشوكولا، ورح أعمل جزء منها بالجبنة، رح تطلع لذيذة جدا جدا، غير شكلها اللي بشهي كتير. تعالوا نعملها مع بعض. بحتاج للعجينة طحين مع ملح، حليب، خميرة، زبدة، سكر وبيض، ورح احتاج كمان شوكولا دايبة أو شوكولا دهن للحشي. دفي الحليب مشان نضيف له خميرة وشوي من السكر. بحركهم بخليها لتتفاعل الخميرة مع بعض. ننخل الطحين مشان إذا في أي شي. هلا بفضي الخميرة والحليب. بخلطهم مع بعض. نحط السكر اللي ضل والطحين بالتدريج. هلا بعد ما وصلت العجينة لهالقوام هذا راح ضيف عليها الزبدة شوي شوي. لكم الزبدة هيك تدخل الإصبع فيها، يعني بحرارة الغرفة تكون طرية وناعمة مشان تختلط مع العجينة. هلا بعد ما صارت العجينة هيك رح احطها خليها تتخمر شي ساعة، ساعة ونص حسب الجو اللي عندكم. بغطيها وبتركها. شوفوا ما أحلاهم، شوفوا كيف. هلا تخمرت عندي العجينة تمام، صارت من أحلى ما يكون. رح أقسمها نصين، نص للشوكولا ونص للجبنة. هاي العجينة بعد ما قسمتها لنصين، هاي رح أقطعها لأربع قطع متساوية. هيك. بعد ما قطعتها لأربع قطع متساوية رح مدن وادهن بكل وحدة شوكولا. بعد ما مديتها وحطيتها على ورقة الزبدة بحط لها عليها شوكولا. هلا بمد التانية كمان نفس الشي. هلا لأعمل شكل للعجينة بتحطوا صحن مدور بالنص، بتجيبوا السكين تقطعوها لأربع أقسام هيك. نرجع هون كمان بقطع لها أربع أقسام هيك لتخلصوا. بعدين تمسكوا كل تنتين مع بعض وبتلفوهم بعكس بعض، توصلون من الطرف. نرجع تنتين هون بنلفهم بعكس بعض، فتلتين لفتين ومنسكر. وهيك رح يطلع معكم أطيب. وأحلى شكل لفطيرة الشوكولا. هلا بس ندهنها بالبيض وتنفش بتغير. هلا بغطيها وبخليها ترتاح شوي، شغلة مثلا 20 25 دقيقة، وبعدين بدهنها بالبيض وبحطها بالفرن. نص العجينة الثانية قسمتها نصين، رح احط طبقة تحت وطبقة فوق واحشي بالنص جبنة. رح احط جبنة شوي بالنص، وارجع احط على الاطراف مثل قوس هيك. كمان رح احط جبنة موزاريلا هيك. بحط العجينة الثانية فوقها، بسكرها من على الأطراف، بسكرها منيح. بجيب صحن أكبر من اللي حطيته بهديك وبقطع الأطراف الثانية تقريباً قد بعض. هلا أول شي بنقطعهم 4 مشان سهولة تقدير، يعني سهولة إنه يكونوا قد بعض. لا هيك تقريبا مثل الشمس تطلع شكلها. فيكن تحشوها شو ما بدكن، مرتديلا، طون، خضرة، زيتون، أي شي بدكن إياه. تمام. هلا بغطيها وبتركها ترتاح شوي. حطيت بيضة مع شوية قهوة سريعة الذوبان، مدوبتها بشوية مي. وأحلى سمسم هيك مشان تبين مثل الشمس. تمام. على حرارة 180 بدون مروحة. آخر شي فيكن تحطوا المروحة شوي، لمدة تقريبا 25 دقيقة. في أحلى من هيك؟ هاي بالشوكولا وهاي بالجبنة، كل وحدة أحلى من الثانية. أطيب عجينة ممكن تعملوها، سواء عملتوها هيك بالجبنة يعني مالحة، أو حتى لو حطيتوا عليها عسل هلا بتطلع كتير طيبة، أو عملتوها هيك بالشوكولا. والشكلين بصراحة أحلى من بعض وبيحكوا. تعالوا فرجيكم إياها ما أحلاها. شوفوا العجينة كيف بصراحة لحالها بتحكي. كتير طيبة. أنا ما بعرف شو بدي لكم، ما في شي ما قلكن إياه مو طيب. شوفوا الطبقات ما أحلاها، طلعوا مثل الشجرة. هيك. هسا كمان رشوا لها شوكولا من فوق بتطلع أطيب.